درجات الحرارة المفرطة أثرت بشكل كبير على حقينة السدود الكبرى في الأسابيع المنصرمة، والتي تسببت في تبخر المياه السطحية بأغلبها. وحسب بيانات صادرة عن جهات مختصة، بلغت نسبة ملء السدود بنسبة 28.2% إلى حدود منتصف شهر غشت الجاري، وهو تراجع ملحوظ بالمقارنة مع الأشهر الماضية. وقال أيوب كرير خبير بيئي إن تراجع حقينة السدود يستدعي إزالة الأوحال والأتربة التي تسهم في ضياع الموارد المائية، مبرزا أن التوحل ظاهرة بيئية تتطلب من السلطات العمومية ضرورة العمل على إيجاد حلول مستعجلة لها على الرغم من تكلفتها الباهظة. وأضاف رئيس جمعية أكسجين للبيئة والصحة بأن بعض المشاريع الفلاحية والصناعية تستنزف كميات ضخمة من المياه الصالحة للشرب. وأفاد مصطفى بن رامل رئيس جمعية المنارات الإيكولوجية من أجل التنمية والمناخ بأن تحلية مياه البحر مشروع ضخم سيسهم في التخفيف من حدة الجفاف بالمغرب، وهو ما سيضمن الأمن المائي للمغاربة ليخلص إلى أن الجفاف يعد التحدي الكبير الذي سيواجهه المغرب في العقد المقبل، ما يتطلب التعبئة المجتمعية والحكومية لترشيد استهلاك المياه الصالحة للشرب.